the real question I have is, in Islam, who do they believe is Jesus' father? The Time Meditations. I'm here with my wife, Kelly. Hello. We're going to be getting this video. If you see us on our phones, we are taking notes. We're not texting. So we want to get this information and know the information and retain it. So thank you guys for being here. We're excited for this one. Let's get right into it, Kelly. Oh, I'm excited for this one. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قوم من المحراب فأوحى إليه أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت دون حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك وعلي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقضي عينك ترين من البشر أحد فقولي
نذرت للرحمن صوما فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قوما تحمله قال يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قال كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال الكتاب وجعلني كنت بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا يجعل جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله يتخذ من ولده سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب بينهم فويل للذين كفروا من مشهد عظيم يأتون لكن الظالمون اليوم في ضلال وأنذر في ضيام وهم في إن نورث الأرض نورث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك أنعم من ذرية آدم ومن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيه لغوا إلا سلاما ولهم رزق فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من كان تقيا ومن يتمسك بأمر ربك له أيدينا وما خلفنا بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان إذا مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن إلا واردها كان على ربك حتما قضيا ثم نجي اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة
فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع غيبا اتخذ عند الرحمن كلا يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه يقول ويأتينا فردا واتخذوا دون آلهة يكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنهم عد يوم نحشر ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا تكاد تنشق الأرض تجب وما يتخذ ولد وكل في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصوا عدهم عدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس من أحد أو تسمع لهم ركزا. Wow, that was a lot to cover there. And that was just mind blowing. So I do have a lot of questions whenever I watch this video. Number one, the audio was beautiful. The song was beautiful. The way the Arabic language sounds is it really is like awesome. So I love hearing that, even at one point, I had to just close my eyes just for a couple seconds just to really hear it because it sounds so beautiful. Well, some of the things that I like, and I'll let you say what you liked as well, Kelly, but I do have questions. I'll get to those too, but they mentioned Jesus as a pure boy, and then they said that the dates will be there after she gave birth. They mentioned having dates there. So I wonder if that's why whenever you break the fast, you're supposed to break it with water and dates. And I also like how they always say merciful servant, and that's the channel's name that we're watching, Merciful Servant. So it makes perfect sense in that sense as well. So the real question I have is, in Islam, who do they believe is Jesus's father? Because in Christianity, that is the whole basis of Christianity, where Christians believe that
Jesus' father is God because there was immaculate conception. So Christians believe that Jesus' father actually is God. It's not just a metaphor. He is the son of God through the immaculate conception. So from there, it was saying that there was a miraculous birth. Isn't that right, Kelly? Yeah, so But that's what they started with. They said this was a miraculous birth as well. Yeah, so in Islam, they said that I could be wrong, but I was trying to look up some stuff. If I'm wrong, please correct me. But in Islam, I believe they believe it's one of the greatest miracles that Allah did. And Islamic belief is that the angel Jibril, appeared to Mary, Maryam, informing her that she would conceive and give birth to a child, even though she was a virgin. Mary was chosen by Allah for this special task, and it is considered one of the greatest miracles in Islamic tradition. The Quran describes Mary's astonishment and her query about how she could have a child without having a husband. In response, the angel Gabriel tells her that Allah decrees things and they happen. And he said it was easy. That's what they said. Allah said that I could do this. This is easy. Then Allah breathed his spirit into her and she conceived Jesus. The Quranic account emphasizes that Jesus was born through divine intervention without the involvement of a human father as a sign of Allah's power and will. This miraculous birth is a testament to Allah's ability to create and decree as he wills. So, what do you guys think about that? Because Christians, it's just a different interpretation. Christians believe that means that that's his son, and Islamic belief, they just believe that Allah created everybody anyways, I would assume. So he just created another human. Yeah, so I understand that how Christians can essentially take that as evidence that this is the Son of God and more connected to him than other beings here. But it's also the interpretation existing that basically just proof that God can do things however he wants and create however he wants, and anything is possible for him. And this video is really interesting because I believe the other video we watched from this channel was the story of Abraham, or the Adam and Eve story. I forget, but I don't think it was this style. So I was expecting more of a story time kind of video. I didn't actually know that this was going to be a recitation from the Quran, but that's definitely the longest one we've heard so far. So it was a lot of information to take in, and if I could really read it over and take my time, I think I could understand more. It was going a little quick because sometimes I got confused about who was speaking and everything. So either way, it's very lovely, the cadence of how it was said. Really nice to hear that. And